السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور تو الموند، معكم بروف نبيل في فيديو جديد. هنايا اختاريت لكم الغاتراباج 2016. علاش؟ حيت فيه واحد لي نونسي اللي هما جداد واللي خاصنا نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاهم باش ان شاء الله ما نلقاو حتى مفاجأة نهار الامتحان الوطني ويكونوا عندنا دي بون نوت في لا كونتابيليتي جينيرال. دونك هنايا غادي نحاولوا نقراو المعطيات. تيتر دو بارتيسيباسيون 450 تيتر، لو نومبر ديالهم هما هادو. البري داشا شريناهم ب 130. لا بروفيزيون 2014 سيتادير لونسيان بروفيزيون 5400. عندنا واحد الموان فاليو وعندنا بلو فاليو. دونك علاش درت انا علاش درت هاد الغاتراباج 2016 على هاد لا بارتي من لي نونسي هادي. دونك هنا ما عطاوناش لو كور، عطاونا واش حنا رابحين ولا خاسرين، وحنايا نستنتجوا ديك الساعه لو كور. اكزامبل، انا هاد لي تي بي هادو شريتهم ب 130 وعندي بلو فاليو فيهم، دونك انا رابح فيهم 10 دراهم. دونك لو كور في 2015 هو 140. دونك في العوض ما يكتبوا لنا 140 وحنا نكتشفوا بلا راه عندنا كاع، كتبوا لنا عندنا بلو فاليو ديال 10. يعني بحال داك الفرق اللي كنا كنديروا هما عطاوهم لينا هنا في لي نونسي. مثال واحد اخر، عندي هنايا لي تي في بي شريتهم ب 840. الموان فاليو دونك هنا خاسرين فيهم 18 درهم، سيتادير لو كور هو 422. دونك 840 موان هاد الموان فاليو هادي اللي هي 18 غادي تعطيني لو كور هو 422. دونك في العوض ما يكتبوا لنا كور 422 وحنا نلقاو شحال خاسرين في لونيتي، هما عطاوها لنا ديجا. دونك هذا هو الجديد عندنا هنا في هاد ليكزامان ديال الغاتراباج 2016. ندوزو دابا لو نومبر ديال لي تي بي. الوغ لي تي بي عندي لو نومبر اللي بعنا ها هو هنايا لتحت، لا سيسيون هي لتحت. دونك لو 30 12 2015 l'entreprise a cédé 120 titres de participation. دونك هنا غادي نكتب 120 titres. تري بيان. لي نون سيدي شحال عندي انا في التوتال 450. دونك غندير 450 موان 120. تري بيان. الوغ شنو قلنا في لي فيديو بريسيدونت؟ قلنا بلا البروفيزيون لا نوفيل بروفيزيون ما كتكونش، دونك هادي ما غاديش تكون. نمشي دابا البروفيزيون 2014 ديال السي دي. الوغ فينا هما المعطيات ولا لا بروفيزيون ديال 2014 هي هادي. دونك هنا عندنا هذاك المشكل اللي درنا ديجا، حنا خرجناه كان جو كخوا في لوردينير 2011 كيعطيوك واحد لا بروفيزيون. هاد 5500 راها في 2014، سيتادير ديك الساعه كانت باقا عندي 450. دونك هاد 5400 راه الي ريلاتيف ل 450 تيتر. دونك انا ما بقاتش هاد 450 هادي تفرقات. دونك حتى هاد 5400 خصها تفرق. كيفاش غندير؟ قلت لكم ديروا واحد لاستوس، ديما خذوا هذيك المونطون ديال البروفيزيون قسموها على التوتال اللي هو 450 et on va la multiplier par le nombre de titres اللي مقابلين معاها اللي هو 120. دونك هنا عندي 1440. دونك هذه الا بغيتو تخرجوها كاينين جوج ديال الطرق. سوا نعاود لا ميم شوز ندير بحال هكا عاوتاني 5400 sur total دي تيتر 450 فوا هاد اللي مقابل معاها اللي هو 330. ولا عندي اون اوتر ميثود اللي هي كنشد التوتال 5500 وكنقصوا من هاد الشيء اللي خرج ليا الفوق. دونك راه لا ميم شوز كتعطيني لا ميم شوز. اهم حاجه باش نعرف راسي انا راه عندي راه ما درتش شي خطا هو التوتال ديال هادو خصو يكون كيساوي 5400. ولوجيكمون هاد 120 صغر من 330 حتى لا باغ من هاد 5400 خصها تكون حتى هي صغيره. دونك فيت اتونسيون لهاد القضيه هادي. تري بيان. نمشي دابا للبروفيزيون ديال 2015. البروفيزيون ديال 2015 غادي تكون عندي هي لي تي بي عندي بلو فاليو. دونك انا رابح والبروفيزيون كتعني اون بيرت. دونك بويسك البروفيزيون كتعني اون بيرت وانا رابح هنايا، دونك يا با دو بروفيزيون. فوالا يا با دو بروفيزيون. دابا نعطيكم واحد الريزومي. انت ما كتكونش عندي البروفيزيون لحد الان شفنا جوج حالات. الحاله الاولى هي لا نوفيل في السي دي، والحاله الثانيه هي فاش كيكون عندي ان غان، يعني انا شاري ب 130 ولو كور داير 140، سيتادير عندي واحد البلو فاليو ديال 10 دراهم. دونك فيما يكون لا نوفيل بروفيزيون ديال السي دي ولا لو كور كبر من البري داشا، سيتادير عندي ان غان
والبروفيزيون سي اون بيرت دونك ما غاديش تكون. شنو غادي ندير انا هنايا؟ هو غادي ندير كانت عندي البروفيزيون 2014 وما بقاتش في 2015 دونك غندير انولاسيون في الريبريز ديال 1440 وعاوتاني اون ريبريز ديال 3960. تري بيان. ندوز دابا لي تي في بي. لي تي في بي عندي 700 وبيان سور تي في بي ما بعت حتى وحده دونك غادي تبقى عندي 700 كامله. فوالا غادي نمشي دابا للبروفيزيون القديمه هي 2500. شفتو هنايا ما درت حتى حاجه. 2500 علاش خليتها هي النص؟ حيت ما عندي ما تباعوش ما تفرقاتش هذيك 700 باش نفرق هاد 10500. بالنسبه لا بروفيزيون 2015 غادي تكون عندي هي هنا. شنو هي الطريقه اللي كنديرو ديما البري داشا هذا 840 موان لو كور فوا لا كونتيتي اللي عندي. هنا هذيك 840 ناقص لو كور ديجا مقاده مصايبه. هي هاد 18 بحال درت 840 ناقص 422 غتعطيني 18 دونك غنشد 18 وجو في لا ملتيبليي ديريكتومون باغ لي 700 وغادي تعطيني 12600. دونك لا بروفيزيون 2014 كانت عندي هي 10500. شحال ولات دابا؟ 12600 سيتادير تزادت. وإلا تزادت كتكون دوطاسيون وكندير الفرق كنسبق هذاك الكبير باش ما تخرج لياش بالموا. وكنكون ساليت لانيكس وساليت لا كيستيون. الوغ ندوزو دابا لونغيسترومون كونطابل ديال لي تي بي هما الاولين. كما كتشوفوا معايا في لانيكس عندي بجوجهم ريبريز دونك التوتال راه هو 5400 هي اللي البروفيزيون ديال كلشي واللي هي اللي كنت فرقت. دونك هنايا بويسك بجوجهم ريبريز وبجوجهم تي بي دونك عندي الحق نجمعهم في اكريتور وحده. الا كانوا تي بي ولا تي في بي ديك الساعه راه كندير كل وحده بوحدها. دونك بويسك هما دو ريبريز ديال تي بي غادي ندير التوتال ديالهم اللي هو 5400 في لي دو. دونك ريسبي دو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. بالنسبه للدوطاسيون راه ما عنديش في التي بي دونك داكشي باش ما درتهاش دونك ما غاتكونش هاد ليكريتور كونطابل. الوغ غادي نبداو ليكريتور ديال لا سيسيون. كما قلت لكم ها هي لا فراز عاوتاني. لا فراز هي اللي كديتيرميني ليا واش ندير دو زيكريتور ولا غير لا سورتي بوحدها. دونك هنا قال لك لافي سو رابورتون ا سيت سيسيون n'a pas été enregistré دونك ما تسجلاتش. دونك عندنا الحق حنايا ديك الساعه نديرو دو زيكريتور. كل ما كانت هاد لا فراز كنا غادي نديرو غير هاد ليكريتور الثانيه في التي بي. دونك كما قلت في لي فيديو بريسيدون سيروا شوفوهم راه غادي تزيدوا تفهموا مزيان هاد لي تي بي و لي تي في بي. تري بيان. دونك غادي نبداو. شنو قلنا ديما البرودوي دو سيسيون كندير البري دو فونت فوا لا كونتيتي فوندو ديما. دونك غادي نمشي لهنايا لونتربريز ا سي دي 120 هادي هي لا كونتيتي فوندو فوا 135 دونك 135 هي البري يونيتير دو فونت هو اللي غادي نكتب هنايا هي 16200. لو سيرفيس بانكير. السيرفيس بانكير شنو قالوا لنا عليه؟ لي كوميسيون بانكير اي دو 160 درهم. دونك هنا جاتنا ديك الحاله ولا لو كا اللي كيكون عاطينا لو سيرفيس بانكير مقاد مصايب ليكم. كاينين واحد ثلاثه الحالات اللي كيتعاودوا بزاف في لي زيكزامان ناسيونال في السيرفيس بانكير. الاولى هي كيعطيونا ان بورسونتاج كنديروا البري دو فونت فوا الكونتيتي فوندو فوا هذاك البورسونتاج. الثانيه كيعطيونا 1 درهم ولا 2 درهم ولا 3 درهم لونيتي كنشدو ديك 2 درهم و جو لا ملتيبلي بار لا كونتيتي فوندو. وكاين دي كا اللي كيحطوا لنا السيرفيس بانكير مقاد مصايب. دونك شنو قلنا بالنسبه للايطا تي فيا؟ شنو غادي ندير؟ هو غادي ناخذ لو سيرفيس بانكير 160 ملتيبليي بار 10% كما درنا في كاع لي كا. و بيان سور داكشي اللي غادي يوصلني للكونط بانكير هو المونطون دو فونت ناقص ليطا داكشي اللي داز كوم تي فيا ناقص لو سيرفيس بانكير ديال لا بنك. دونك غادي توصلني 16042. تري بيان. دونك دابا غادي ندوز لا سورتي. لا سورتي قلنا ساهله كنديرو البري داشا. ديما كنخدم بالبري داشا ماشي بحال هنايا بري دو فونت. بري داشا اللي هو 130 فوا لا كونتيتي فوندو اللي هي 120 هي هذه. دونك ديما كنضرب في الكونتيتي فوندو. وبيان سور غادي ندير لا ميم شوز حتى هنايا. كنكون ساليت لي زيكريتور ديال ندوزو دابا ليكريتور ديال تي في بي.
هنايا الوغ تي في بي عندنا دوتاسيون بوحدها هي اللي كاينه. دونك غادي نخدم على ليكريتور ديال الدوتاسيون و ليكريتور ديال الريبريز ما غاتكونش، و بيان سور راه ما عندناش شي تي في بي اللي تبعت، دونك ما غاديش تكون حتى ليكريتور ديال تي في بي. وكنكون ساليت دوزيام كيستيون اللي هي enregistrer comptablement les régularisations relatives au TP et au TP.